السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناتكم أخبار الدنيا. أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة إن شاء الله. حدثت مشادة كلامية بين الدكتور حامد عبد الله استشاري الأمراض الجلدية والتناسلية في كلية طب عين أو القصر العيني وبين نائب البرلمان فتحي الشرقاوي، وذلك بسبب التصريحات المثيرة للجدل التي أطلقها الأخيرة ووصف فيها المرضى بأنهم حيوانات بسبب ما أشار أو بحسب ما أشار إليه الدكتور حامد. وأشار استشاري الجلدية في القصر العيني إلى ضرورة أن يعتذر النائب البرلماني عن استخدام هذا الوصف، مشيرا إلى كون المريض المصري هو إنسان ويتعامل داخل المستشفى على هذا الأساس، وعلى النائب أن يكون دقيقا في تصريحاته وحديثه. وعبر الدكتور حامد عبد الله عن استيائه الشديد من هذا الأمر قائلا: الكلام المرسل ملوش أي قيمة. أنا أعترض على استخدام اللفظ ده، والمريض المصري إنسان. أنت هنا في برنامج وليس في المجلس، ولازم تعتذر وما تنساش إنك بتتكلم عن الشعب المصري. ليأتي الرد من قبل عضو مجلس النواب فتحي الشرقاوي بأنه لم يكن يقصد وصف إليه المستمعين، بل كان يقصد أن المريض المصري لا يلقى المعاملة المناسبة داخل مراكز الرعاية الصحية، ليعبر عن ذلك بقوله: أنا ما قلتش إن المواطن في مصر حيوان، أنا قلت إن المريض المصري لا يتعامل حتى زي الحيوان. شكرا لاستماعكم الفيديو، برجاء الاشتراك بالقناة ودعمكم لنا، وجزاكم الله كل الخير.